السلام عليكم بنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجد معكم واحد الغديوه. يعني غنحضر معكم تحليه، واحد طاجين ديال البطاطس بدون لحوم وبغوشات في الفرن بدون يعني مشويين في الفرن. ما نحتاجوش يعني نشعلوا الفاخر او لا تكون عندنا شويه ديال الضوء، ويعني بشي حاجه قليله غنحضروا يعني مائده شهيه. وغنبداو اول حاجه بالتحليه اللي خاصها تبرد. فهنا غنحتاج نسيطرو الحليب، فلون كراميل، لا كريم باتيسير والسكر سنيده. غناخد الحليب ديالي نفرغو في كاسه ونضيف ليه فلون بنكهه الكراميل، وغناخد 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، يعني السكر سنيده كيبقى حسب الذوق. وغناخد معلقه كبيره عامره مزيان ديال لا كريم باتيسير. غنخلط الكل وغنوضعو فوق النار. صافي غنخليه هكا فوق النار حتى يبدا يعقد ليا شويه، وغادي نحيدو. هنايا خديت كؤوس وغناخد الكراميل وغنديرو هكا في التحت ديال الكاس، غير في القاع ديالو بهذا الشكل هذا. نكمل الكؤوس كاملين. بنفس الشكل. وغناخد اوريو بهذا الشكل هذا وغنحاول نقسمو ونديرو هكا في القاع. غير نفرتو. بغيت يعني هاد الطبقه التحتانيه تكون عندي كروكون. نكمل الكؤوس كاملين بنفس الشكل. فبهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. فهنا من بعد ما كنبدا كنحس به بدا كيعقد ليا بهذا الشكل هذا. صافي غنحيدهم فوق البوط وغادي ندوز باش نفرغو في الكؤوس ديالي بهذا الشكل هذا. صافي ها من بعد ما فرغت طلع ليا هكا اوريو بهذا الشكل هذا. ومن هنا نتمنى ان يكون واضح لكم كيفاش جا. ونحطهم دابا يبردوا ونرجع معكم ملي نبغي نزينهم ونمشيو ونكملوا الغديوه ديالنا. دابا غندوزو باش نوجدو الطبق الثاني ديالنا. وجدنا التحليه، دابا غادي ندوزو باش نوجدو هاد الطويجين هذا. غادي درت شويه الزيت وغندير عليه حبه ديال البصله بهذا الشكل هذا. غنضيف القليل من الزنجبيل، قليل من الكركم، فلفل اسود، وشويه ديال الزعتر مطحون، والقليل من الملح. هادو هما التوابل اللي كنحتاج. غنضيف معاهم دويمه ديال الثوم بودر، صافي غنخليها الفايله ديالي تطيح
ونرجع معكم. غنمشي نقطع دابا البطاطا ونرجع معكم. انا من بعد ما نزلات ليا هذا البصله ديالي زدت عليها واحد 4 كاس ديال الماء، وخديت البطاطا ديالي قطعتها بهذا الشكل هذا دوائر، وغنستفها بهذا الشكل هذا. صافي بهذا الشكل هذا، وغنغطي عليه وغنخلي البطاطا طيب ونرجع معكم. وهنا عندي كميه ديال صدر الدجاج غنديرو بروشات. غندير معكم واحد الطريقه ديال البروشات في الفرن، يعني ماشي بالضروره يعني تكون عندكم شوايه اولا ديروا الفاخر. فهنايا غندير له القليل من الملح، قليل من الابزار، فلفل اسود، قليل من الفلفل الاحمر، كركم، قليل من الكمون، وغندير القليل من كزبره معدنوس، وغنضيف شويه من صوص الصوجا، والقليل من الزيت. غادي نخلط الكل ونخليهم غير شويه. لا عندكم الوقت ممكن انكم تخليهم قد ما ترقدوا غيجيو مزيانين. انا غنخليهم غير شويه وغندوز باش نعمرهم. انتما البنات، هنا من بعد ما درت عمرت لي بروشات ديالي، خديت الطاوه اللي غندخل الفران درت فيها البابي كويسون، وغنحط لي بروشات بهذا الشكل هذا. بهذه الطريقه كتجي زوينه، كيجيو زوينين وغادي يجيو يعني رطبين، ما غاديش يجيو قاصحين بهذا الشكل هذا. وغنعاود نغطيهم بابي كويسون الومنيوم والبابي الومنيوم وغندخلهم للفران. صافي بهذا الشكل هذا كيف ما شفتوا، وغادي ندخلهم الفران ونرجع معكم ملي طيب. وبالنسبه للطاجين غنكملوه. هنا خديت تقريبا 5 البيضات على حساب حجم البيض وعلى حساب كميه البطاطا اللي نتوما درتو. غناخذ شويه ديال الملح وشويه ديال الزعتر الطري، بغيتو تزيدوا اي منسمات يا زير او اي حاجه كيجيو زوينين. وغنزيد شويه ديال الحليب. وها هي هنا البطاطا ديالنا من بعد ما طابت ليا. غادي نجي وغادي نفرغ بهذا الشكل هذا البيض ديالنا. فممكن انكم تعوضوا الحليب بالكريمه الا بغيتوا، يعني حتى هي كتجي مزيانه الكريمه اولا الحليب. اوبس صافي. وغادي نغطي عليه ونخليه يطيب. غندوز باش نكمل التزيين ديال التحليه ديالي. خديت هكا الفرامبواز اللي كان عندي مكونجلي وفرتته بهذا الشكل هذا، وغنضيفو هكا في الوسط. التزيين كيبقى اختياري. وغناخد كراميل وغندير به خطوط هكا من الفوق. وعندي شويه ديال اللوز كونكاسي غنضيفهم من الفوق حتى هو. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديالنا. كيجي بهذا الشكل هذا. هذا هو الشكل ديال التحليه ديالنا.
كتجي بهذا الشكل هذا، شي رائعه وسريعه التحضير. وهنا بغيت نوجد معكم واحد الصوص غنرافق بها لي بروشيت. غناخذ المايونيز، هي كميه كتبقى اختياريه، وغنضيف ليها الكاتشوب وشويه ديال الزعتر بودغ طحون وقليل من الملح. صافي وغنخلط الكل. كتكون هذه الصوص ديالي اللي غنرافق بها لي بروشيت. هما البنات من بعد ما حيدت عليهم البابي فطابو جاو رطبين هشاش. انا دابا غنخليهم يتحمروا غير شي شويه، ما نخليهمش يعني تيقطعوا، وغادي نحيدهم. هنا من بعد ما طاب لينا الطاجين غناخذ هذا فرماج ديال الساندويتش بهذا الشكل هذا، وغادي نديرو فوق الطاجين. صافي كيكون هذا هو الطاجين ديالنا واجد بهذا الشكل هذا. فهذه البنات هي الغديوه اللي اقترحتها لكم اليوم، يعني باشياء بسيطه يعني وغير مكلفه، ممكن انكم توجدوا يعني لعائلتكم شي حاجه اللي شهيه وغزاله ومختلفه على داكشي اللي يعني اللي تعودنا عليه. فهما لي بروشيت جاو غزالين وكيجيو رطبين غير في الفران. هذه الصوص اللي وجدت معاكم، ها هو الطويجين ديالنا كيفاش كيجي حتى هو كيجي غزال. وهذه هي التحليه ديالنا كتجي بهذا الشكل هذا. نتمنى ان الاقتراح ديال اليوم يكون نال اعجابكم، ونكون يعني عطيتكم افكار وفتكم. وكيف العاده كيف كنقول لكم اللي مازال ما اشتركتش معايا في القناه اشتركوا وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد، وما تنساونيش من لي لايك ولي كومونتير زوينه ديالكم. والى وصفه قادمه واقتراح قادم ان شاء الله. والى عجبكم بحال هذا الاقتراح فخليوا لي في لي كومونتير ونبقى ندير لكم بحال هاد الاقتراحات. مع السلامه.